Bonjour, صباح النور. Donc, une nouvelle vidéo pour vous présenter un nouveau produit qui me tient bien au cœur. اللي هو le Spirilizer. Donc le Spirilizer هذايا ربحته en cadeau. Donc مازال ما جاش en vente. Il le sera bientôt إن شاء الله. Donc c'est un nouveau produit. Il est révolutionnaire. هو le Spirilizer Junior. جاتنا الكبيرة اللي elle s'adapte à la fusion master. نعرفوا le fusion master avec le support où on peut lui adapter plusieurs extensions. le Spirilizer Junior. Donc هذا عبارة على برية كيما البرية نتاع القلاب. دونك شي خبيه مازلت كي ربحته. دونك جربته اليوم الصباح. جوست ما بروميير اكسبيريونس اليوم الصباح. حبيت نوريكم كيفاش نجمو نستعملوه. بون هو هذه سي ان برودوي في توبروير جديد كيما قلنا. ديما لي برودوي جدد لي نوفوتي نتمتعوا بيهم احنا اون افون بروميير لي كونسيير اللي نخدموا في الاكتيفيتي. دونك هذه جينا اون اوفر اكتيفيتي. الجمعه هذه كيف بالنسبه للفورس دو فونت عندكم اون نوفيل اوفر داكتيفيتي اللي هي le Speedy Chef 2. Donc le Speedy Chef اللي نعملوا بيه الكابتشينو نطلعوا بيه لي بلون نيج نعملوا بيه برشا حاجات نركبوا بيه اون جينواز. هذيا ثم اون نوفيل جينيراسيون هي لو Speedy Chef 2. دونك هذا il est extraordinaire. essayez d'en profiter. الجمعه هذه تكونوا اكتيف وتربحوها. وانتم زيد ترجوا فينا ما عندكمش كودات تنجموا لو فات باش تقرروا من هنا لنهار الاثنين باش تدخلوا معنا في الاكتيفيتي تنجموا تربحوا le Speedy Chef 2. Donc مرحبا. bonjour. Donc هذه لو سبيريلايزر شنو نجم نعملوا بيه لي سباغيتي دو فو ليغوم. نعرفوا الصغيرات ما يلوجوش ياسر على الخضره، ما يحبوش برشا الخضر. دونك فرصه باش نعملوا لهم الخضره نتاعهم ونجموا نشاركوهم هما يخدموا خضرتهم وحدهم يخرجوها اون سباغيتي. دونك دي تاغلياتيلي افيك دي ليغوم. نجموا نستعملوها للبطاطا كيما نجموا نستعملوها للباذنجان للسفناريه للقرع البرشا حاجات. دونك للبيتخاف زاده نجموا نعملوا بها للبيتخاف. دونك لو برودوي نتاعنا هذايا il se compose de 3 parties. عندنا اول حاجه هذيا البارتي هذيا اللي فيها 3 فيها لي زيرغو هذوما pour tenir les légumes باش نرشقوا فيه تشد بالكدا. دونك هذه هكايا لا بارتي فوقانيه. عندنا البارتي هذه لوتانيه سي لا باز هي نورمالمون باش نخدموا على البلان دو ترافاي بور اون بون بريز ان مان. سينون تنجم تشدوا في يدك وتخدم به. فيها نلاحظوا هوني لو كادنا هونيا وهونيا كيفاش تقص ان سبيرال. بون فما لا بارتي هذه لا troisième partie اللي هما لي لام تاعنا elles sont tranchantes. نعرفش يظهروا لكم شي. فوالا دونك هذوما لي لام elles sont tranchantes. الكلهم مجرحين به. لي لام تاعنا يكوب اون فورم دو سباغيتي به. هذه كيفاش باش نركبوها تلاحظوا هوني فما هونيا هذه لارغو هذه. دونك تجي تقابل الكادنا هذه نجيو نقابلوها هكا نحطوها دو سيت مانيير. فوالا هكا تحطها من بعد الدور توا ساي الي فيكسي بور لو نيتواياج. دونك نحلوها هكا دورها العكس وتحلها. صباح النور نهارك زين ساميه مرحبا بك. Invitez vos amis pour voir le direct. مرحبا بكم. N'hésitez pas à partager. Surtout c'est un nouveau produit. Donc علاش لا الناس الكل تعرف عليه باش نهار اللي يجي en vente تعمل بروغرام تاعكم باش تشريوه. وبيان تدخلوا معنا بتاتر تربحوها في الاكتيفيتي معنا كيما ربحتوا هنا اليوم.
دونك انا اليوم قررت باش نعمل جوست باش نعمل دي شيبس دو بوم دو تير. نعرفوا الصغيرات ياسر يحبوا لي شيبس ويحبوا البطاطا. مي كيما قلت لكم تنجموا تعملوا برشا خضر، تنجموا تستعملوه في برشا خضر. به alors le nettoyage, juste le nettoyage نحكي عليه راهو il vaut mieux نستعملوا une brosse باش ننظفوا لي لام خاطرهم elles sont tranchantes. به دونك باش نبدا اول حاجه عندي كعك البطاطا باش نقشرها ديريكتومون في الشورب كوليكتور باش ما نسخش بلان دو ترافاي نتاعي. باش نستعمل التقشير عندي هذه لي بوشور دو زون فيها من جهه لا الي ليس ومن جهه دونك هذه الجهه دونتلي نحيو بها تو سكي القشره نتاع الخضر اللي تري ديليكات كيما الطماطم كيما الفلفل الاحمر كيما الكيوي. دونك هذه نستعملوا الجهه هذه المشرفه. سينون البطاطا نستعملوا الجهه الليس. دونك باش نستعمل لي بيشور نتاعي نحيو هذه نجمو نعملوا به الكومبوست وفيها بيان سور ليرغو اللي نحي بها هيك كي تنبت البطاطا دونك ننظفوهم بها. هي البارتي هذيا دونك جوست كان ثم هيك العيون في البطاطا تعمل هكا تطلع لك به. هذه شوب كوليكتور نتاعنا باش نحطو نغسل البطاطا جوست نقص هكايا منين باش نحطو نقصو هكا طريف باش نجمو نركبو لا بارتي هذه الفوقانيه. دونك سي بون هكا شدت باش نحطها هكايا. نجم نخدم ديريكتومون على البلان دو ترافاي مي انا جو بريفير نخدم قدامكم دو سيت مانيير. دونك الدور كيما وقت نبريو القلاء. هي هذه عباره على بريه برشا في فرنسا يقولوا لها هذيك تاي كيما تاي كريون. فوالا تشوفوا فيها قاعدين يهبطوا en spaghetti الخضره نتاعنا سي اكستراوردينير طويل. كمل دور حتى للاخر. فوالا دونك سي بون كملت. يفضل لنا هذيا طريف هذا شابو نحيوه. هذه نجمو نستعملوه في بوتاج نجمو نعملوه كان باش تعمل برودو كان باش تعمل شوربه كان باش تعمل مرقة بطاطا ما نطيشوش اون جيت ريان زيرو غاشي. دونك عندنا هذوما الزوز ما نطيشوهمش. انا باش نوريكم هذايا لو ريزو اللي تحصلنا عليه من هذه الكعبه الصغرونه. ريتوها الكعبه قداش صغيره. دونك هذوما لي سباغيتي. عجبوكمش لي سباغيتي نتاعي؟ جيسبر كو عجبوكم. حطوا لي دي كور ولا دي بوس. فوالا يعطيك الصحة. برافو. il faut taguer vos amis pour voir la démonstration معنا. sinon vous pouvez voir le replay. به كما قلت لكم دونك هذه لو بروميير اللي تحصلنا عليه. هذوما مانيش باش نطيشهم. انا توا خيرت باش نعمل لهم دي شيبس افيك لو سبيدي ماندو. دونك لو سبيدي ماندو هذايا نتاعنا خدمت لكم به قبل اون ديمونستراسيون. فيه لام فيه هذه الشوميني تدخل هكايا الفو لا بانسي تنزل باش تنزل على هذوما لي دو كوتي باش تخرج وتنزل باش تدخلها. فوالا هكا دخلت فيها هذه الشابو. دونك فما لو فليش في وسطها تحط هكا الفليش بالطول وتمشي وتجيب معناها يسوفي دو فير دي فا اي بيان. دونك انا باش نحط اللي طاحولنا الزوز باش نعملهم دي شيبس قدامكم. نديرو بلوحده بلوحده. دونك تشوفوا لو ريزولتا ولوجيكمون نحطها على البلان دو ترافاي هكا. مي انا حبيت باش تشوفوا قدامكم لي شيبس كي يهبطوا. به نكمل الطرف الثاني. فوالا ابتسام صباح النور. ابتسام في الجروب نتاعي من السود مرحبا بيك. فوالا هذوما لي شيبس اللي تحصلنا عليهم توا. هذوما نجمو نقليوهم بيان سور. دونك شوفوا لو ريزولتا لي اكستراوردينير.
عندنا هونيا لي شيبس بيان سور هكا. هذوما لي شيبس اللي ملي لي جوتي اللي طاحولنا، وهذوما لي تاغلياتيلي لي سباغيتي. نجمو نعملو كيما قلت لكم دي سباغيتي زاده نتاع سفناريه نتاع هذيك بيتخاف نتاع قرع. دونك كوم سا فرصه باش تنجموا تعطيو لصغيراتكم في لومجتهم حاجه صحيه، تعمل لهم الخضر. تنجموا تعملوهم اون غراتان، تنجموا تحطوهم في لي فورم نتاع سيليكون نتاعنا وتسقيوه لهم طريف كريم فريش وطريف عظم وفرomage. دونك هكا فرصه باش ياكلوا لكم الخضر. انا اليوم عملت دي باش نعملهم دي شيبس باش يمشيو كوم اكومبانيومون مع دي غرياد، والا نجمو حتى كيما قلت لكم العشيه، والا هذيك ياخذوا بهم ياكلوا بهم في العشاء، والا حتى في لومجه. نعرفوا الصغار يحبوا ياسر لي شيبس، معناها تو مومون كل ما تعطيهم مش يقولوا لك لا، وتعمل لهم شيبس في الدار خير ملي تاخذوه لهم حاضر. دونك لو ريزولتا انا بطبيعتي بكري خدمتهم، عملت لو بروميير اسي كيما قلت لكم. هذا ديجا قليته، عملته على قليتين، دونك قليه الاولى ومن بعد كي هزيت وزدت القليه الثانيه. وهذوما لي شيبس نتاعنا مقليين زاده. دونك هذوما لي شيبس في ميزون. فوالا جيسبر كو عجبتكم لا ديمونستراسيون. نيزيتي با ا بارطاجي لا فيديو، ادخلوا معانا في الاكتيفيتي وربحوا بلان دو كادو. كما قلت لكم نعاود نذكر الجمعه هذه ابتسام شنو ما فهمت شنو اللي قالت لي. امان وريني توا جيت كيفاش عملت بها ابتسام. ترجع للفيديو توا في الريبلاي، عاود تفرج فيها اونكور اون فوا مش تشوف كيفاش خدمت. معناها فريمون سهله، ما تطلبش حتى افور. دونك سهله كيما قلت لكم. هذه متكونه من 3 بارتي. هذه لا باز، دونك وهذه فيها لي لام ال سون ترونشونت. يسيفي باش تحط هذه الشلطه هذه تجي تحطها قدام الكادنا هكا بور لو مونتاج، تحطها قدام الكادنا هكايا، ومن بعد تدور باش تفكسها هكايا اللي فيكسي. ومن بعد تحط الخضره نتاعك ترشقها هونيه بعد ما قشرتها ونظفتها، وتدور دور دور كيما باش تبري قلم. دونك هذايا هو كيما بريان القلم. في الاخر مش تحصل على سبيرال هذايا. وهذوكم لي زيكستريميتي لي كون كيما قلت لكم، سوا باش تحطوهم في سوب طيبوهم، سوا نعملوهم سو فورم دو شيبس. دونك هكا كوم سا ما طيشناش شيء، الكل استعملناه. فوالا دونك تذكير جوست الجمعه هذه كيما قلت لكم ديسي سو لاندي اللي تقرر باش تدخل معنا une fois عملت sa première commande, elle aura un cadeau d'activité de beurrier plus gratuitement plus تاخو عندها الحق في الماندو في سبيدي شيف 2 اللي هو on offre activité avec une participation, mis à part les cadeaux hôtesses, mis à part le kit de démarrage. Donc مرحبا بكم، نهاركم طيب، نهاركم مبروك. j'espère عطيتكم une idée على le nouveau produit نتاع اليوم اللي هو le Spiralizer Junior de Tupperware.